مدام امل ازهري، اهلا وسهلا فيك. استاذ كارلوس كمان اهلا وسهلا فيكم، و Merry Christmas. اليوم هيك العيد رح يكون مختلف بوسط بيروت ان شاء الله، تحديدا بالصيف. اليوم شو عم نشوف هالمحل الحلو ملان بالالوان وفي اشياء حلوه، خبرينا. اليوم عندنا ال launching تبع ال collection، انا وال collab تبعي انا وريتيكا. عندنا ال launching تبع ال product Arty Splash collection اسمها لل Rainy Moods، يلي قررت انا وكارلوس نعمل collab بال pattern تبعولي انا، بنرسمهم peinture على ال shoes تبعول ريتيكا اللي هن Rainy Boots. خبرنا اليوم هيك شو عم بشوف اشياء حلوه، في كلمات، وخبرنا. شو بدي خبرك؟ اقل شيء بقدر اقول لك اياه انه the marvelous patterns و colors و designs تبعول امل ازهري applied على ريتيكا، our quality of shoes، our اذا بدك rain boots latex معمولين من اللاتكس، لنطلع اخر شيء بهيدا ال product with one aim in mind، صح امل؟ To exceed the expectation of every user, every Lebanese woman. اليوم حتكون معنا النجمه ميار دياب، صح؟ اكيد، مايوشا اول شيء بتنورني لانه هي pop up رح pop pop queen لل fashion. انا بعتبرها الديفا مايا، بعتبرها she's the queen of fashion. بعتبرها ما في شيء بتلبسه مايا ما بيطلع حلو عليها، غير انها صاحبتي وغير اني انا بحبها كثير، بس مايا عندها ذوق خلاب مثل ما بيقولوا بالعربي. She's really very classy بلبسها، شياكه تامه، عندها كتف بطل مايا. شو ما لبسته، ان لبست rainy boots، ان لبست espadrille، ان لبست اي sportswear، بتطلع بتاخذ عقل مايا. مش لاني انا بحبها، هيدي الحقيقه، هيدي الحقيقه. ونحن عاملينه لهذا ال produit لحتى كل الاعمار تلبسها، يعني كبير، صغير، young، اكبر من عمري، يعني كل الاعمار فيها تلبس هذا ال rain boots، لانه كل الناس بتمشي بالشارع وكل العالم بتمشي بالشتاء وكل العالم بتروح على ال gardens وكل الناس بتمشي everywhere. So قررنا نلبسه للعالم لحتى يكونوا لابسين شيء art وكثير artistic بذات الوقت، وينبسطوا فيه بالواني وب shoes تبع ريتيكا. شكرا، thank you. ميرسي لك.